شوف اقول لك، ال1000 دينار اللي اعطيتك اياه اريده، واذا ما تعطيني اياه اجيب عليك قوات التحالف. قوات التحالف؟ بيت خالك، بيت عمك، ولك ما استحي. ما اعرف اني، انا اريد فلوسي. ابو سيف، عيب عليك. وعيب عليك انت ابو احمد. فلوسك توصلك. هدي اعصابك يا ولد، هدي اعصابك يا أنا ما أريد. ولد. لا، ليش ليش ليش؟ هدي اعصابك. حل حلقك. ما اريد، ما اشتهي اكل، اريد فلوسي. حل حلقك. انت اشتريه. فلوسك توصل يدينك. عجيب يا اسلام الله، هاك. حبيبي حبيبي، قد الباب. ما اريد. ابو سيف، ازعل ازعل. هدي اعصابك يا ولد. ايش قد بيش؟ ايش دعوه؟ لا، صار طلبك 1000 وربع. اذا ما تعطيني اياهن اروح اجيب عليك قوات ليش؟ التحالف. 1000 وربع. هسه مو اعطيتك ربع؟ مو ماكل نص. مستحيل، جيران الاعزاء يتعاركون. ابو احمد، مو هذا جارك؟ عيب. ابو حمادة، ابو سيف كلش طول. منو؟ ابو سيف. ما ابو سيف. يعني ابو سيف. انت ابو سيف. نعم. ادري على شنو دا تتعاركون. 1000 دينار داين اياها، قلت له 6 اشهر ارجعها. اي. حتى تعبانة. نعم. زين، هسه يهددني بقوات التحالف، هسه يهددني بقوات التحالف، هسه يهددني بقوات التحالف. تهدد قوات تحالف؟ اي، اريد فلوس يعني. عيب، احنا ولد محله وحده، تدخلون الغربة بيناتنا، شنو؟ غربه مو غربه، انا اريد فلوسي. والحال النتيجه؟ راح اروح انا لابو سمرة. ابو سمرة منو؟ واشتكي عليه. ها. انا اروح قبلك لابو سمرة واشتكي عليك. اه. ايه. سهلة سهله، تنحال تنحال. شيله شيله. امشي. شيله، اريد فلوسي. امشي قدام. الامريكي هذا. انا اريد فلوسي. طيب، سهلة سهلة، ابو احمد، ابو احمد حبيبي، قول سهله، احنا ليش نروح للغربه نحل مشاكلنا؟ مو قلت لكم اني احل المشكلة. شوف اقول لك، غربه هول، انا اريد فلوسي، هذا الجنرال ياخذ فلوسي. سهلة سهله، نعم. ابو سيف معتدي علي. منو؟ ابو سيف. ابو سيف. اي، انا ابو سيف. شلون معتدي؟ شلون؟ يطلبني 1000. اي. ويردني هسه اعطيه اياه، من اجيب له بهالوقت؟ اكو واحد يدفع دين بهالوقت؟ هم صحيح، يعني انت تعترف يطلبك 1000. اي، يطلبني. بس الظروف. الظروف. ابو سيف، الظروف مو تمام. انا هم ظروفي مو تمام. يا اخي، سهلة سهله، انا هسه احكي ويا الجنرال. ياهو؟ الجنرال. لو توشيبه. توشيبه، ادري هو خساله جنرال، الضابط الكبير اللي قال لنا ذاك الشرطي، قال تروحون على الجنرال ولا حد يحكي، انا حلها. انا بالانجليزي ابو احمد كلش قوي. انا هم عجبك. تحكي. اول ما اصمت she is. يا she is، يا she is. she is. سهله. مستر، يقول لي she is. انا احكي. Hello mister، mister this. يعني. يطلب this 1000 دينار، شلوني؟ اي. شلوني؟ هسه. 1000 يعني 1000. لحد الان التزيين. بس this يريدها هسه، والظروف مثل ما تعرف مو تمام. ها، this معترف انه this يطلب this، زين ذول ال اوقف اوقف. ها. اوقف اوقف، وين اللي ميلح؟ She is. She شنو؟ She شنو؟ يطلبني هو are. هو are. والله عرفت؟ انجليزي. فانا بهالظروف هذا ما عندي، this is من اجيب له؟ Yes mister، فدوى ال your father، هل this مشكل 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 مشكلة بالانجليزي شنو مشكلة؟ يعني مشكلة. مشكله. وين اكو مشكلة؟ وين اكو مشكلة؟ شيل النقاط عدم النقاط. جنرال، يرحم your father، حلها، قوم، مترهي نايم. طبعا. نايم. بيشبه من خضير، الله يرحمه. خضير منو؟ ابن خالتي. اكو خضير، ذولا لا يسمون لو جون لو جورج لو يا خضير، اكو خضير. مستر، تقوم هلها هلها هلها. ولكم يا this يا she is يا خضير. ولكم انا صار لي 3 اشهر هنا ما قابض راتب، يوميا يقولوا لي باكر، يوميا يقولوا لي باكر، يوميا يقولوا لي باكر. شلون؟